اهلا وسهلا بكم الناس الكل على راديو الحياة FM، اول اذاعة مختصة في الصحه. اليوم موجودين باحد النزل الخاصة بولاية المنستير. عدد كبير من الصيادله، c'est le rendez-vous à ne pas rater للصيادله الوسط، ça c'est vrai، ولكن بحضور وطني بامتياز. وسعيد جدا بحواري مع الدكتورة سعاد فانتر، صيدلانيه بقصر هلال وامين مال الجمعيه. اهلا وسهلا بك. عايشك. تنظيم باهي، نلقاو عدد كبير، حتى كي دخلنا les ateliers عدد موجود. ونحكيو زاد اليوم حتى على des invités à l'échelle nationale كيما الدكتور، كيما بروفيسور راول موجود. Oui، on a fait tout باش نجيبوه، على خاطر بالنسبة لتونس c'est un événement وحاجه اللي ما يستناها حتى حد. وباش تجينا غدوه اكثر من 600 participants. في بالي. الكل فما des médecins جايين من كل بقعه، جايين على خاطر ديدي راول باش يعمل لنا الكورونا et après كورونا. صحيح، لكن sans oublier peut-être احنا الناس الكل، خاطر نعرف le grand public quoi يعرف دكتور راول، ولكن sans oublier خلينا نحكي لكم اليوم زاد نحكيو على des thèmes مهمين برشا. اليوم نحكيو على un bon usage des antibiotiques، هذا مهم برشا. اليوم نحكيو على la nanotechnologie. اليوم le grand débat اللي انا قعدت في بالي، باش ما نكذبش عليك، اللي هو غدوه le traitement des médicaments et dispositifs médicaux périmés، et ça c'est un vrai problème، امانه ثقيلة على ال pharmacien وكيفية التعامل. وكيفية التعامل نتاعها. ال pharmacien بيبدا يحس روحه débordé ب les périmés، on n'a pas le droit باش نخرجوهم حتى من ال pharmacie. ما تلقاش شنو تعمل لها، ما لقيناش حتى منظمة باش تاخذها en charge. حرنا حرنا شنو نعملوا. C'est délicat. اي voilà، باش تلوحها c'est risqué، البيئه، باش تحرقها c'est risqué. ما حرنا شنو نعملوا، il faut trouver une solution. حسبكم انتم كصيدله، solution l'idéale؟ L'idéale هي تاخوها جمعية à charge واحنا نخلصوا معناها مساهمتنا، وهي تتكلف بال destruction نتاعها. هيك الحل الوحيد. نحكيو على كميات كبيرة مدام سعاد، à l'échelle nationale. كميات كبيره، كميات كبيره، des millions de dinars، des millions de dinars، مش باهي، en contrepartie اليوم لازمنا نتجهوا اكثر للمصنع التونسي والادوية الجنيسه وال industrie pharmaceutique بتاع توانسه، في ظل هال rupture، هالنقص، على الاقل خلينا نقولوا النقص باش ما نرجعش العباد، هالنقص المتواصل للادويه. اي، ونتجهوا للتوانسه، لكن التوانسة مربوطين بالمواد الاولية اللي هي يستوردوا فيها، لاقين نفس المشكلة مع العالم اجمع. معناها باش يصنع لك دواء في تونس مش باش يعمل لك المواد الاوليه. معناها باش يصنعها حرابش ولا حاجة يلزموا مواد اوليه يجيبوا فيها من الخارج، الخارج ما تعطيش. اولا الامكانيات تونس ما عادش عندها. ثانيا الطلب المتزايد في العالم اجمع ما يخليش تونس تتمكن من ال quantité اللي تحبها. صحيح. من الاسئلة اللي طرحها علي الحقيقة مدام سعاد، je profite de votre présence، سالوني حتى des pharmaciens، قالوا لي شنو هي situation نتاع les industriels اللي يصنعوا اليوم في les compléments alimentaires اللي يطلعونا في les pages فيسبوك، اللي يطلعونا في les réseaux sociaux؟ يقول لك est-ce que réellement فما نظام؟ لا، ما فماش نظام صدقني، واحنا قاعدين حايرين شنو نعملوا معاهم، خاطر فما des compléments alimentaires ما يسواو حتى شيء. ولكن الاشكالية هالحلان نتاع ال para هي اللي زادت هلكت الدنيا علينا. علاش؟ خاطر مصنع هو يلوج على الربح، يبيع لل pharmacie ويبيع لل para، وال para معناها تعطي ال complément alimentaire من غير ما تفهم حتى مفعوله شنو، والمواطن على 100 فرنك يشري لك بالبرا. C'est pas normal، حاجة باش تشربها c'est pas normal. إيه، ما هاي موجودة في السوق التونسيه. ايه، في السوق التونسيه، خليها لل pharmacie، خليها pour les pharmaciens. هما اللي يعرفوا. هما اللي يعرفوا استعمالها، وحتى les laboratoires يوليو mieux contrôlés. انت تعرف شنو اللي في وسط الحربوشه يحطها؟ ساعات يرحيوا معناها حشيش، n'importe qui، n'importe quoi، ويحطوه في الحربوشه ويعطيوها لك على ان اساس تقوي وتعمل، وهو بهدره فارغة انا نقول لك. Donc هذه نصيحه، هذاك علاش انا je voulais profiter de votre لا لا، اسمع، ال compléments alimentaires ما يصلحوش، يلزمهم يقنوهم. يقنوها. Voilà، قانون. اطار قانوني ولا المراقبه. Voilà، المراقبه. Chaîne كامله، سلسلة كاملة باش نراقبها انا. كيما الدويات، مادامك انت تعملها لي حربوشه ال forme هكايا الصيدليه. باهي مادام، معناتها تلقاو رواحكم ساعات يطلب من عندكم المريض دواء، اما ما نجم ياخذوا كان ب ordonnance، وندخلوا في اشكال شنو هو. فما دويات نجم يعطيهم ال pharmacien من غير ordonnance، فما دويات بال ordonnance. لا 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 لا، فما دويات ما يتعطاوش. توا حاجة بسيطه، حاجة بسيطة تتعطى من غير ordonnance، اما فما دويات فما الا ممنوعة اصلا اصلا، فهمت؟ وفما دوايات لا تعطى ب ordonnance. C'est quoi un bon pharmacien؟ حسب خبرتك مدام سعاد فانتر، صيدلانيه بقصر هلال وامين مال. Un bon شنو هو c'est un bon le bon pharmacien؟ شنو؟ سيش خذ راحتك، خذ راحتك. نعاود نذكركم اللي احنا موجودين مباشرة بأحد النزل الخاصة وين موجود احتفالات الصيادلة التوانسة الكل هذه الأيام، 21 journées pharmaceutiques du centre، واللي الحقيقة مشاركة كبيرة لعديد الإطارات المشاركين في الصيدلة في ولاية في تونس الكل. C'est quoi le bon pharmacien؟ Le bon pharmacien هو qui sait gérer sa pharmacie. هو اللي يعرف يتصرف في صيدليته. يا اخي لازم مادام معناتها طالبين من pharmacien لازم يقرا حسابه في les ruptures de stock، ولازم يجيري retard de paiement نتاع الصناديق الاجتماعيه، ولازم يجيري معناتها مؤسسة نتاعو، il doit faire des bénéfices، ولازم يجيري ما تجيوش البلدية تعطي خطيه على كل بلاكه صغيرة على خاطر. لا، ما عادش نحكي لك، فيها قانون هكيا، فيها قانون. نحكي لك à titre d'exemple. Tout ça en même temps لازم يركز في الدواء نتاعو، لازم يكون حاضر les journées scientifiques. اي، يلزم يكون حاضر، يلزم يجير sa pharmacie، il est responsable، يتحمل مسؤوليته. مسؤول. وهو راهو إلا بالحق un bon pharmacien، il faut aimer son travail. تحب خدمتك تنجح فيها، اذا تحب خدمتك راك تنجح فيها وتعرف معاك الاعوان وكل تنجم tu gères comme il faut. ان شاء الله. مدام سعاد فانتر، صيدلانيه وامين مال، un grand merci لحضورك بحذانا على راديو حياة FM. يعيشك. Un grand merci. يعيشك.